سلام الله عليكم اخواني اخواتي متتبعي قناة ايموبيلي السوالمي، مرحبا بكم في هذا العقار جديد، شقق جداد مدينة السوالم، immeuble في R plus 3. ولله الحمد سفينا فيه، بعنا فيه تقريبا ثلاثة ديال الشقق، مازال عندنا 6 7 8 ديال الشقق في هاد l'immeuble. جوج ديال الشقق في الطابق الارضي جوج، وكل étage فيه ثلاثة ديال الشقق. بالنسبة للطابق الاول فيه ثلاثة كما كنشوفوا، عندنا وحده على اليمين، وحده على اليسار، وحده في الوسط. يا سيدي السوالمي كيعطيك l'affaire ديال بصح. جي خويا عجبك مرحبا بك، ما عجبكش نعطيوك اللي تليق بك، وخليني اخويا من الكذابه وكذا. وهادي جي عند السوالمي خوك يتعامل معاك يعطيك l'affaire وباحسن ثمن. ايه غنعطيك شقق واعرة toutes options، العمارة الاواخر، cuisine équipée، وعندك اخويا شوف لي الملكية المشتركه، شي حاجة اللي دايزه الكلام. اي اخويا كيقول لك علامة الدار على باب الدار. غنبداو بالمساحات، مساحات المتوفرين عندنا في هاد l'immeuble واللي جانا في مدينة السوالم. مساحات ديال كاين عندنا 60 متر، كاين 60 متر في اليسار ولا 61، وعلى الوسط كاين عندنا سيدي 67 متر. تفضل معي يا مولاي. يا سيدي الثمن هوته هوته، promotion ديال راس العام. اي عمرك سمعتي promotion ديال راس العام؟ هو هذا. اليوم عندك شقه تشري ام 38 مليون، غتحيد سبعة ديال الضعف بحال تبقى 31 مليون، bonne affaire وهوته اخويا. شقق بهذا الثمن في مدينة السوالم قليل في غتلقاهم اخويا، قليل ثم القليل. ولكن اخويا المستحيل عند السوالمي ما كاينش اخويا، كيجيب لك l'affaire وباحسن ثمن. غنعطيك ثلاثة ديال النماذج. الاولى هي اللي حنا فيها حاليا، كتعطيك فيها صالون كما كتشوفوا، LED les spots، زليج compact 60 60، الومنيوم، شي حاجة les qualités. من طبيعة الحال toutes options، صباغه ديال الخيال. جي مرحبا بك خويا عند السوالمي، كاين غير l'affaire ات زوينين. شوف لي الحمام، حتى الحمام قداش خويا واعر واعر، هادي واعره. كنعطيك ال promotion وكنعطيك راس العام اخويا دوزو ناضي ناضي. عمرك سمعتي هادي ناضي؟ انا خويا شوف واعر. première chambre، باش ما نطولوش في la vidéo بزاف ديال الناس يديو فكرة ويديو فيه، يعني اللي ما شرا يتنزه. انا خويا شوف لي la cuisine، la casquette، trio ديالك، بالكو. وهنا خويا عندك ال chambre بلا بلاكار ديالها. انا خويا مازال ما دخلوش في femmes de ménage والسيقو. ولله الحمد بعنا تقريبا ثلاثة ديال الشقق في هاد العقار وفي هاد l'immeuble، وحاليا غندخلوا باش نشوفوا الوسط. اخويا كيقول لك هانا خويا الوسط، الوسط اخويا، الوسط اخويا واعر، في صاله مربعه ديز الكلام، واعره، finition top. تفضل معايا، بيبان ديال تركيا. على اليمين ديالنا كنلقاو حمام رئيسي. مازال اخوانا باش تعرفوا هنا مازال غتركب مراية، غير مازال ما ركبوش، راه حاطينهم الاخوان. عندك هنا حمام رئيسي. الله الله الله. انا اخويا حط لي طويبله هنا تا مولين الدار. تفضل تفضل. انا ال chambre الاولى بلا بلاكار ديالها، بلاكار اللي هو هذا، تيراس فين تشرب القهوة ديالك الصباحيه. وانا خويا هادي واعرة. عندك ال chambre الثانية خويا، هادشي كامل اللي كتشوف هاد finition الاواخر وهادشي ثمن bonne affaire bonne affaire. كنعطيك ابتداء من 38 مليون وغتحيد سبعة ديال الدعم بحال تبقى في 31 مليون. واش بغيتي اخويا اكثر من هادشي؟ شوف لي la cuisine واعرة واعرة واعرة. ولكن الصالون قال لي ما كتعرفوش اخويا، الصالون قال لهم ما كتعرفوش. عرفتي ديك المقولة ديال الدق والسكوت؟ هي دي اخويا اللي مطبقه عندي اليوم، دق والسكوت. جي غتشري اخويا وغتمشي ناشط وغتغدى حتى في 30. عندنا هنا الشوايه، اضرب لي الشوايه اخويا، الزنان الزنان، اضرب الزنان اخويا. انا خويا 30 خويا 30، عرفتي 30 centre. كنعطيك الصالون تا خويا السوالم باش معروفه، معروفة بالشوايه، القطيب القطيب اخويا، الشوا. اي اخويا انا هادي la salle de bain ديال هاد الشقة ولي واعرة واعرة واعرة، finition top، مقاول يستاهل من عندنا. باش نقول لي يا سيدي راك داير ثمن ديال liquidation، يعني بهاد المساحات الاخوان وبهاد la finition في سوالم وبهاد الثمن خويا راه خصك تكون اخويا مقاول خويا. عمي بزاف اخويا، عمي انا اخويا. انا ال chambre الاولى هذه، حنا في العرض الثالث. ال chambre الاولى ب les placards ديالها، وهنا كنشوفوا ال chambre الثانيه. voilà اخوان، خير الكلام ما قل ودل. غيقول لك السوالمي اخويا، مرحبا بك عندنا، وديما الجديد اخويا بمدينة السوالم. العروض دائما السباقين الاخوان، العروض مساحات ابتداء الاخوان من 60 متر حتى 67، والثمن الاخوان ابتداء من 38 مليون. خويا كيقول لك سارعوا بالحجز. يا خويا دير réservation ديالك اخويا، مرحبا بك عند السوالمي. ارقام ديالنا 0603 74 40 67 ولا 06 69 69 02 56. كيقول لك اخويا خير الكلام ما قل ودل. الله يعاونك، الله يسخر لك، ومرحبا بكم، تهلاو.